صاحبي، ما تيجي نلون بسهولة جدا وبطريقة سلسة كده، لأن أغلب الناس مستصعبة قوي التلوين على دافينشي ريزولف. فتعالوا كده نلون الفيديو اللي معانا ده بكل سهولة، ومنها برضو نفهم كل التولز بتعمل ايه. دلوقتي احنا معانا الصورة كلها فلات بروفايل زي ما متصور من هنا على السوني الاسلوك 3. في عندنا في الافكتس في حاجة اسمها Color Space Transform. Color Space Transform ده بندخل فيه الداتا بتاعت الكاميرا which is احنا مصورين على اس جامت والاسلوك 3. عايزين الصورة دي تخرج نشوفها احنا للحاجة اسمها الريك 709. الريك 709 دي اللغة المتعارف عليها في كل البلاتفورمز الموجودة. اي حاجة انت بتتفرج عليها هي بتخرج حاجة اسمها ريك 709. اوكي، الصورة هنا طبعا مش خلصانة، احنا محتاجين من هنا نبدأ نلون. فهنعمل اكتر من نود او اكتر من لاير. لازم نظبط الكولر كوريكشن، الوايت بالانس، ونظبط الكونتراست والاكسبوجر بتاع الصورة. ليه بنعمل ده قبل الكولر سبيس ترانسفورم مش بعده؟ هوريك دلوقتي. لو انا جيت هنا وعملت بنزل من عن طريق الليفت، يعني بنزل الشادوز كأني بغمق الصورة. لو جيت هنا عملت كده، اوكي، شايفين كل الداتا اللي في السكوبس هنا انها بتترفع وبتنزل. اوكي، لو انا جيت بعد الكولر سبيس ترانسفورم وحبيت ان انا ارفع اي داتا، زي ما انتم شايفين الداتا كليبد. انا ما عنديش اي داتا، ما عنديش اي معلومات اقدر ان انا اكون برجعها وبشتغل عليها. فبالتالي اي تصحيح للالوان واي تصحيح للاكسبوجر والاضاءه وكل الحاجات دي بيتعمل قبل الكولر سبيس ترانسفورم، اللي هو قبل التحويله بتاعتنا في الالوان. اوكي، نقدر نشيلها نرجع كل حاجه. فزي ما احنا قلنا احنا محتاجين اول حاجه نعملها اللي هي الكولر كوريكشن، اللي هو نصحح الالوان. في الحاله دي انا الالوان عندي متصححه زي ما انتوا تقدروا تشوفوها منين. من هنا الالوان عندكم الاحمر قد الاخضر قد الازرق، مفيش كتير ان انا اقدر اكون بصحح الالوان فيه. بس لو انت عندك الالوان مثلا ان هي تكون مش متصححه وعندك مثلا الصوره بالمنظر ده، فانت ممكن تيجي من هنا حاجه اسمها الوايت بالانس وبتحاول تشاور على اي حاجه لونها ابيض في الصوره. في الحاله دي كوريكتد دايركت. اوكي، خلينا نمسح كل الحاجات دي ونرجع تاني. اوكي، احنا في الحاله دي وايت بالانس تشيكد. ممكن نسمي النود دي وايت بالانس وتشيز، هي ما فيهاش اي وايت بالانس، الامور تمام. تاني حاجه عايزين نظبط الاكسبوجر بتاع الصوره. اوكي، اكسبوجر الصوره ممكن يتظبط من هنا، من ان انا اقلل شويه. عايز الجامة تقل برضو شويه، والهايلايت اللي هو الجين اللي فوق ده عايزه يقل حاجه بسيطه. او انا ممكن اكون بعمله من عن طريق الكيرفز اللي موجوده هنا، ودي اكتر طريقه اكيوريت. ممكن ان انا بقلل شويه منطقه الشادوز، عايز ارفع شويه منطقه الميد تون، والهايلايت ممكن اكون بقلله شويه. اوكي، فانا من عندي من هنا ممكن تبقى شايف ان التغييرات بسيطه، بس اي حاجه في التلوين في مثل بيقول تغييرات بسيطه بس الامباكت التاثير بيكون كبير. اوكي، 3، انا حاسس ان الصوره محتاجه كونتراست زياده عن هنا، فبرجع على الكولر ويلز اللي موجوده، بحاول ان انا ارفع شويه الكونتراست. وفي حاجه هنا اسمها البيفوت ان انا بيخليني، لو انتم شايفين في السكوبس، بيخليني اعمل كونتراست في منطقه الهايلايت ولا الشادوز. طبعا الميزه دي انا بشوفها ان هي جباره، مش موجوده في اي برنامج تلوين تاني. اوكي، في الحاله دي انا عايز الكونتراست ان هو يكون بيلمس الشادوز اكتر. اوكي، فاحنا لحد دلوقتي ده بيفور وافتر بس من عن طريق الاكسبوجر والكونتراست. اوكي، من بعديها انا حاسس ان انا محتاج ادي شويه الالوان تكون ساتوريتد اكتر. فعندي حاجه من الاثنين، يا اما الكولر بوست وهنا بيعمل تشبع للالوان اللي ما فيهاش تشبع، يعني انا بزود الساتوريشن في المناطق القليل فيها الالوان، او الساتوريشن وهنا انا برفع الالوان في كل الصوره على التساوي. اوكي،
بس انا في الحاله دي انا مش عايز استخدم الطريقه دي، انا هستخدم طريقه الناس بتقول عليها ان هي زي اسرار، وهي اللوما فيرسس سات. ان انا برفع الالوان في الاماكن اللي موجود فيها اضاءه بس. فانا من هنا الصوره اختلفت تماما تماما ما بين اللوما فيرسس سات وما بين لو انا جيت من هنا عملت الساتوريشن رفعتها كده. بصوا الفرق هنا، وبصوا الفرق لما ارجع تاني. انا شايف ان هو اختلاف رهيب ما بينهم. اوكي، من بعديها انا حاسس ان الصوره لحد دلوقتي الصوره اوكي كالوان، بس انا شايف ان الصوره انا عيني مش شايفه السبجكت قوي. مفيش حاجه، القاعده اللي هي السيبريشن بتاعه الالوان ان العنصر يكون جذاب والخلفيه اقل شويه، فبالتالي السيبريشن ده بيحصل على اكتر من حاجه. انا شايف من هنا في ميزه ضافوها جديد اسمها الكالر ووربر. دي انا هنا بعلم على اللون الاخضر، ومن هنا انا بختار مدى الاخضر بتاعه بيكون قد ايه. عايزه مثلا مايل للاصفر كانها مثلا جو خريفي شويه، هل مايل للازرق كانه جو ارتفيشال اكتر، هل مايل لاي شكل. ونراعي حاجه بسيطه قوي، السكين تون بتاع الشخص نفسه. اوكي، انا في الحاله دي انا عايزه يكون مثلا حاجه ما بين الاخضر والاصفر، كأن الموضوع خريفي شويه زي كده. انا هنا بحاول ان انا اعمل تون، بحاول اعمل جو للصوره نفسه. اوكي، رقم الخطوه اللي بعديها من وجهه نظري ان انا بعد كده شايف ان انا في هنا عندي الازرق وعندي السماء. ففي الحاله دي انا عايز الازرق ده مثلا يبوب شويه، يعني يطلع في الصوره شويه. اوكي، من هنا الاتنين دول ده قبل بعد تغيير كبير قوي حصل في الصوره. بعد كده هنا انا شايف في حاجه اندر ريتد محدش بيستخدمها، وهي الباور ويندوز. الباور ويندوز اللي هي اللي موجوده هنا دي هنا بتخليك انك تركز على العنصر بشكل اكبر بكتير. يعني انا هنا حابب يكون فوكس اكتر على العنصر نفسه، فهاجي هنا وهقلل. طبعا العنصر نفسه هو اللي بيغمق، فاحنا بنيجي من هنا ونعكس العمليه نفسها. كل ما بنشد الدايره اللي من بره كل ما الموضوع كانه بيبلند ويسموز اكتر. فانا من هنا هاجي اعمل حاجه اسمها اد نود واد اوتسايد، يعني اللي هيتعمل هيكون بالعكس. فانا هنا لو رفعت شويه الاكسبوجر فهينور المكان اللي في النص اكتر. في الحاله دي انا عايزها بس حاجه بسيطه. اوكي، وفي النهايه انا حابب ان انا اضيف مثلا هاليشن وجلو. كل طبعا ما بتقلل كل ما الافكت بيزيد. انا عايزه بس يكون ملامس شويه حاجات، والساتوريشن بتاعها يكون اعلى حاجه بسيطه. في الاخر بنضيف شويه جرين. ممكن هنا ان انا اضيف شويه بلور يكون موجود. اوكي، انا محتاج اللي هو الراديال بلور بحيث ان هو بيديني التأثير احسن زي كده. ده قبل بعد وبس كده. احنا هنا لونا بابسط التولز الموجوده بدون ان احنا ندخل في اي حاجه تكون معقده بشكل سهل وسريع. فلو انت عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، واستنى الفيديو الجاي.